اخويا اصبر شويه على الحيل اخويا. تولي بارده. ها تخدش فيها ما فوالا كون غير صبرت شويه. خليها العيد السنه. العيد ديال الرأي ديال 4 نيشان ما ديرش شي طلع البدر على هذاك العصير الله يستركم. هذاك العصير نخليوه حتى سمعت ضرب سلبي هنا مشتبه فيه. اروح عمي سير الكيس اروح. اعطي معه بالكيسات العمليه. مشي نجيب كرا كاين مشي نجيب البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Oh, the white moon rose over us from the valley of Wada, and we owe it to show gratefulness where the call is to Allah. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. رسول الله حبيب الله نبي الله شفيع. ما باش اذا خصنا نزيدو ماشي مشكل راه باقي ليه باقي عندنا. لا حتى هي راه باقي عندنا ماشي مشكل. هذا غديروا في كوبري العصير؟ لا هذاك خصو دير واحد. ما بغيناش نستوى الصراحه. تمشي تجيب لا او جيب لنا الموس جيب لنا لا صافي ديال التجاره جيب لنا الموس زيد هذيك هذيك يا هذه الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الموقع الحفير الأوروبي يتواجد بحي بدر أمام مسجد الزيتون بجمعية خويا التزاوية جمعية الزيتون السكنية حي بدر. الآن أنتم كتكلفوا بهذا الجمعية نعم نقول أنت يعني الجمعية تشرف على عملية الإفطار، ولكن موراها المحسنون الله يجزيهم بخير. وفي هدف ليتنافس. شحال الآن كيفطروا؟ يفطر رئيس الجمعية هو اللي عارف العدد. ما عرفش. نعم اول السيد المامون رئيس جمعيه بدر الزيتون، رئيس جمعيه الزيتون السكني لحي بدر. اولا نشكر الموقع ديال احفر اوروبا اللي زارنا في هذا اليوم السعيد. بالنسبه للعدد الذين اللي راهم يجيو يفطروا عندنا هنا يتراوح ما بين اللي راهم يجيو يفطروا هنا في الخيمه يتراوح ما بين 50 حتى 60 شخص. ولكن هناك يعني واحد طريقه اخرى هي التوزيع اللي بدات ان شاء الله فعليا هذا النهار اللي هو يوم رابع رمضان شهر هذا الشهر الابرك. العدد اللي وصلنا له اليوم هو 24 عائله. القفه كتمشي لهم؟ القفه راه اليوم هذا النهار يعني بدات يعني فعليا. يعني شنو كيسمح لنا شنو كيمشي لهم؟ كانت يعني كان هناك الحليب والخبز والتمور والحريره. نعم، ولكن يعني احنا نطمحوا للمزيد. يعني هذه بدايه، لان جمعيه الزيتون السكنيه اول مبادره قامت بها هذه السنه، ونتمنى ان شاء الله تكون المبادره يعني غادي تكون ان شاء الله ربما مفاجات في هذا الشهر المبارك ان شاء الله. مبادره زينه ان شاء الله. واحد الان مساهمات المحسنين هما ولاد احفاد. نعم، يعني كاين الجاليه كاين الناس المحسنين، بالاخص زعما صراحه السكان ديال الحي يعني ما بخلوش علينا لا بالفلوس ولا بكل صراحه. الناس راه تجيب لنا يعني ما محتاجين حتى شي حاجه لحد الساعه. الحمد لله الناس راهم واقفين معنا، صغار وكبار ونساء ورجال. يعني هذا من فضل ربي. سي تزاوي تقريبا نعم. ماشي كان هو احفر دائما سباق لهذا العمل ديال الخير. عمرو درنا شي عمل ديال الخير وطلبنا المحسنين اللي يردوا دائما يردوا لنا بالخير والمزيد. الحمد لله الله يجزيهم بخير، ونتمناو دائما المزيد، وفي هذا فليتنافس المتنافسون. الله يجزيك بخير. الاخ انا هذا شفتو في الطبيب هذا الطبيب يجزيهم بخير. مبادره يعني مبادره حسنه تبارك الله. الاسم باش يشوفوا اللي يعقوب بجمال والساكن بحي بدر
المبادره طيبه لاول مره يقوموا بها هاد الناس الجمعيه تاع حفير، جمعيه الزيتون، الله يجازيهم بخير. والناس قايمه بالعمل، والناس ياكلوا ويشربوا تبارك الله زعما، والناس الحمد لله الخير موجود. الاسم الكريم مداح نور الدين، ممثل الحي ديال بدر. هذه العمليه بدات مع بدايه شهر رمضان لاول مره بالنسبه للحي ديالنا. واخا سيدي نور الدين، كان الاخ رئيس الجمعيه كان قال لي هذاك الله يجازيك بخير، الان مدينه حفير مدينه كبيره. نعم. الان واش غاد الخيمه اللي كاينه ولا كاين خيام؟ لا، كان هناك خيام عده، من بينها كاين في الرحمه كان هنا خيمه، الخيمه الثانيه كانت موجوده هنايا، الخيمه الثالثه كاينه في وسط المدينه، وكانت الخيمه الثالثه اللي كانت في دار الشباب راها تقريبا في وسط من امام محطه ديال الحافلات. وكاين في طريق السعيديه كاين كذلك هناك جمعيه تقوم بالافطار هذه مده 3 سنوات. الحمد لله خير كثير. والان واش كاين شي تنسيق بيناتكم؟ يعني هذا عاد يلا قلت السيد رئيس الجمعيه انه خصو ينسق بين جمعيات. نعم، خصو يكون تنسيق ضروري. غادي نكون هنا بالنسبه للتنسيق انا قبل ما نبداو هذه المبادره فعلا اتصلت بالاخوان ديال الجمعيه، بالاخص ديال الاخوان ديال السعاده. علاش؟ بالنسبه باش نسقوا المساله تاع التوزيع ديال القفه، لانه ما عندهم واحد العدد كبير، واتصلت بهم على اساس ان باش نسقوا بيناتنا، ما يكفيهمش يجيو لهنا، باش الا كان عندهم الاكتضاد ولا يجيو عندنا لهنا. فعلا الامور تمشى في هذا الاطار هذا. الحمد لله. لان عمليه التنسيق ضروريه. اخويا تقول الاسم الكريم، شاركنا شويه انت. الذهب سي عبد الوهاب، شفت قبيله كتوزع التمر والحريره والناشط. احنا مساعدين ان شاء الله، مساعد تاع الجمعيه وافعال الخير. اخ مقيم في المغرب في حفير ان شاء الله في الحي. نعم، الله يجزيك بخير. الاخ الاسم الكريم الخضر سيدي الخضر، انت من المستفيدين. نعم، هاد المحسنين شحال معاهم حنا نفطروا. الحمد لله. هذا توفيق من الله سبحانه وتعالى. المحسنين هما فقط الله سبحانه. واش راكم مرتاحين يعني بالنسبه لا مليح مخيره والله الا عندهم واحد الاجر مخير بزاف الناس المساكين ما عندهمش الفطور بزاف. واش راه يكفيكم هذا بزاف الناس؟ لا، واش راه يكفيكم هذا الفطور ولا لا راه يكفينا، الله يخفى علينا. كثر خير مرة على 5 ولا 6 البلايص كلها فين يرشقوا يفطروا مخير زعما والله لا مليحه. مجموعات كاين بزاف المساكين اللي ما تعرف بعدا اذن ما تنساش وانت كتفطر تدعي. كاين اللي يجيو لان الموقع يساعد الافطار، لان جايه في الطريق الرئيسيه اللي كان العابر السبيل كله يجي. يمكن لك تصور، يمكن لك. اذا هاد الوليدات كيفطروا كاين اللي يخدموا هنايا ما عندهمش ديورهم، ما عندهمش كذا، يعني خدامه واقفه فعلا. السلام عليكم. الحمد كنطلق على ان مجموعه ديال الشباب. الاسم الكريم خويا عاصم. سيدي عاصم، مدينه اش كتسكن؟ تاونات. الله اكبر. الاخ ابراهيم. سي ابراهيم، الاسم العائلي ممكن؟ تاونات. الحمد لله. ياسين. سي ياسين تاونات تبارك الله. الاخ الكريم عمر. سيدي عمر كذلك تاونات. فاس، الله اكبر. فاس المدينه. الحمد لله. محسن. سي رشيد. محسن. سيدي محسن المدينه تاونات. مرحبا بكم في مدينه حفير. ولدي محمد ومفاس. مدينه فاس. الحمد لله. كتجيو هنايا كتفطروا. كيفاش جاتكم هذه المبادره؟ مليح. المهم كل شيء هو هذاك مليح. كل شيء تفطروا على خاطركم. على خاطرنا كل شيء مرتاح. كاش اللي كيقلق. الحمد لله. سيدي رشيد، قلنا شي كلمه؟ لا. كيفاش بالك هذا الشيء؟ كل شيء مزيان الحمد لله. الاخ كل شيء مزيان الحمد لله. كل شيء مزيان الحمد لله. اللهم بارك. الحمد لله. شكرا على هذا الشيء وكنشكركم بزاف، وهذه راه مبادره مزيانه. وحتى هو يفطر وحتى هو يتهلا فيه عبره. هذا الشيء هذا عبره، فهمت؟ الانسان دروك راه الحمد لله راه مغرب وراه ما عندوش عائله ما عندوش كذا، ولكن الانسان غدا ولا غدا يكون عنده وليدات ويكون حتى هو ماشي محتاج، ويجيب الله اللي عاد يكون محتاج عاود كيعاونه في سبيل الله. هذا رمضان وبلاد بركه، راه يجري حول الجنتين ودندن كما نقول.
حناش احنا نصوموا ونجوعوا بغينا الجنه، ولكن خصنا هذا لان المغرب ما عندوش الوقت بزاف، عنده غير 5 دقائق. الا فاتك 5 دقائق راك صليت برا على الوقت. هي من الاحسن زعما الانسان يصلي عاد ناكل، كان بنادم جيعان جار حورة ها هو الكسف. هاك الشكوار هاك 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 ثالث وسط شفت اخويا محمود قال لك لازم القهوه وهاي هاك واو